إذن أنت هو أنا؟ نعم، أنا هو أنت. لكن لم تبدو هكذا؟ تبدو مختلفا وتبدو مكسورا. نعم، الأمور هنا أصبحت قاسية بعض الشيء. آسف يا فتى، لم أكن عند توقعاتك، لم أكن قويا كما كنت تريد. أنا فشلت في حماية أحلامنا. ما الذي حصل؟ لا أريد أن أحرق عليك باقي الفصول، ستكتشف بنفسك، لكن كن شجاعا، لا تسقط بسرعة.